جماعة عايزكم تفتكروا الخشبة المعفنة دي علشان هعمل بيها أجمد شطرنج في العالم. وأول حاجة حفرت عليها شكل بوردة الشطرنج بسمك ملي وحطيت عليها ورنيش خشب علشان أعزلها وأبين التفاصيل، وعملت كوباية ريزن وحطيت فيها كل درجات الألوان علشان أوصل للون الرخام الأزرق، ودقتها طلعت مظبوطة جدا. فصبيت كل المربعات المحفورة ووزعت الإيبوكسي في كل الفراغات علشان تبقى كأنها مربع خشب ومربع رخام، وسبتها شهرين تنشف خالص. ولما نشفت صنفرتها صنفرة خشنة وناعمة علشان أسوي السطح بتاعها وتبقى كلها قطعة واحدة، وقطعت الجزء الزيادة بالميني كرافت وحاولت يبقى مظبوط ومتوازي مع الفريم الأزرق، وبعدها صنفرته كويس ولزقت الفريم بسمك 2 مللي ودهنته ذهبي علشان الفينش يبقى احسن، وحطيت طبقه ورنيش علشان الالوان تبان اكتر. ولما نشف حطيت ايبوكسي شفاف علشان يعمل طبقه زي الازاز كده. وعلشان اعمل اول طقم جبت مايكا معدنيه جولد وروز جولد علشان اوصل لنفس درجه قطع الذهب، وصبيت بيهم وهنشوف النتيجه. والطقم التاني عملته بنفس اللون الازرق بس زودت عليه مايكا ذهبي علشان يبقى ازرق بس اللمعه بتاعته فيها ذهبي كده. علشان نكمل الفخامه فصلنا بوكس على قد البورد بالظبط ومتقسم من جوه بالخشب. عايز اعرف رايكم بجد، وفولو لايك لو عجبك الفيديو.